حبيباتي، شوفوا اطلالتي، مازال باش برك صباط حاشاكم. بعد ما رحت عند شايا بيوتي، ماكييت، لبست les accessoires تاوعي، لبست القبعة عند صاحبتي، le sac خيرت هذا وهاد ال robe caftan. شوفوا لي جمالها، كل هذا Swarovski، كله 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 كله. هكا راح تكون الاطلاله تاعي في اليوم الوطني لماليزيا. دوكا راني رايحة للسوفيتال. شوفوا لي، قولوا لي عجبتكم ولا لا لا، وما تقولوليش parce que راح دائما تسقسوني، تقولوا لي سميه منين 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 هاد la robe. مولاتها اللي نصور لكم دائما les robes، نشري بزاف من عندها les robes تاعي. d'ailleurs شريت انا وصاحبتي les mêmes، تجيبهم sur commande avec versement. هادي robe caftan تلبسوا وحدكم، شوفوا، وهذا كله Swarovski. شوف، شو رايكم؟ حلبس les talons ان شاء الله.